يعني انت ما بتزهقش من القعدة دي؟ بزهق طبعا. ماشي، طب مش بتحس مثلا انك عايز تعمل حاجة بالوقت ده؟ شغلانة مثلا؟ بحس. ماشي، طب ولما بتحس؟ مش عارف، عادي. ايوه بس يعني هل هو منطقي ان الواحد يبقى حاسس كده طول الوقت؟ بص، انا عندي مشكلة اصلا مع الشغل. يعني انا مش عارف انا عايز اعمل ايه. حابب يبقى في حاجه كده فريلانس عشان ابقى براحتي. طب ما ندور على حاجه كده. انت عامله ايه في المجله؟ بقالي كتير قوي ما روحتش، بس يعني عملت شغل. انت لو تفتكر انا قلت لك من الاول ان انت احتمال ما تكمليش. صح، اعمل ايه يعني، كان لازم اجرب برضه. بس كويس انت جربتي. طب ما انت مش بتحب تجرب؟ لا، انا بخاف افشل وبخاف انجح وبخاف احب وبخاف اتعود على حاجه. حتى لو الحاجه دي حاجه حلوه؟ ما هي لو حلوه انا هخاف اكتر. انا شخص مهمل وعارف ان انا مش عارف احافظ عليه.